السلام عليكم خوتي خواتاتي. بعد غياب طويل غادي ندير فيديو على الناس اللي الشغل الناس اللي بغات دير ناسيوناليتي، دير دوموند تاع ناسيوناليتي فرونسيز. كسكي كونسيرن لي جون لي باغ اكزومبل يديها على جداه، اللي بغا يديها على والديه تكون عندهم ناسيوناليتي فرونسيز، ولا باغ اكزومبل يكون زايد في فرنسا وبغا يدفع الدوسي تاعه، كان زاد في فرنسا ويحوز يدوموندي ناسيوناليتي تاع فرونسيز، يعني يحط لا ديموند تاعه. نعطيكم مثال على القنصليه تاع عنابه، باسكو فيها لي بروبليم، ماشي فيها لي بروبليم بزاف، ما سي با، سمعت بزاف على حساب ليكا اللي على بالي بهم لي بروبليم تاع رونديفو كيفاه تروح عندهم، والناس بزاف ما تعرفش. على بركه الله نوريكم لا فيديو. وقبل ما نبدو ان شاء الله اختي هذه القناه تاعي باش تعرفوا باش فيها نتكلم على مواضيع كثيره، بالاخص روسيا بما اني اعيش في روسيا، وثانيا شحال من حاجه دي بروسيدور بزاف. جيسبر تابونو وتبارطاجو لي فيديو باش تعم الفائده. المهم نبدو على بركه الله، ندخلو ديريكت للموقع. راني موجدها لكم الموقع هذا، دوك نديرها لكم تحت في يعني في تاع الشرح. نولو هنايا نعاودو نولي باش تفهموا، باسكو كاين بزاف الناس على بالك شويه ما تفهمش لا بروسيدور. هادي بخوند روندي هذاك ندخلو في لو سيت تاع الكونسولا، ها الكونسولا فرونسيز تاع عنابه. هاهي عنابه اي قسطنطين كونسولا جينيرال بيرو دو لاكوي كونسولار. هادي الناس باغ اكزومبل اللي تبغي تدفع الدوسي تاعها، ولا الناس تاني اللي عايشه في فرنسا وكمل لها باسبور هنا في الجزائر ولا. المهم تدرك على هنايا بخوندغ ان رونديفو، تطلع لك هادي لي كونديسيون اي تو، اكليكي على اكسبتي. نعاود نكبر لكم ليكرون ودير سويفون. هادي هنا دروك من بعد يطلع لكم لو كالوندري. حنا اليوم رانا في لا دات جو بونس رانا لو 10 ولا لو 9 اكتوبر 2020. نديرو 19 اكزومبل. دراكنا 19 صاي 19 فاتت، وهنايا تكليكي على الساعه اللي بغيت تدخل فيها. هما يحلوا لو 19 تو لي جور ابار لي ويكاند بيان سور، الجمعه والسبت. اون فا فوار عندهم السبت، شوف عندهم لاندي ماردي ميركودي اي جودي اي بلوس ديمونش تاني خدامين. سكفي ديمونش لاندي ماردي ميركودي اي جودي، سكفي يتبعوا الايام تاع العطله بالنسبه للدوله اللي راهم فيها، يعني الجزائر. نكليكو كليكي على ستيلو، ما تكليكيش على الكتبه. نديرو 10h45. هيا كي يعطيك هادي سويفون صحيح. هاي هنايا عطاك لا دات، يعني لو لاندي 19 اكتوبر 2020 10h45. نقولوا باللغه العربيه كاين ناس بزاف ماشي اللغه تاعهم رسميه، يعني ما يفهمش اللغه الفرنسيه. يعني الاثنين 19 اكتوبر من 2020 على الساعه 10:45. نكليكو على سويفون. كي تكليكي على سويفون غادي يطلعوا لك سي سير تمد لي كوردوني تاعك. ايوا لي كوردوني تاعك. هاي دير باغ اكزومبل، هاي هنايا انا معليش ندير الاسم تاعي، نديرو مثال بان. وهنايا با فورسيمون تمد لو برينون تاعك، يعني تمد غير الاسم العائلي، الدات نيسونس تاعك. دير لا دات نيسونس، انا نديرها عشوائيه، هي نورمالمون ما نديروش هاد الصوالح باش نعطو، مي لازم نديرو ليكزومبل. هاي 1900 باغ اكزومبل 90. المهم تكليكي على وين كاين الفليتشا، يعني وين كاين قلت لكم الفليتشا وين كاين النجمه، يعني وين كاين النجمه سي اوبليغاتوار تمد الاخر. وهنا تمد نيميرو الباسبور تاعك الجيريان صحيح، ناسيونال ايدونتيتي، ولا اللي عنده ايدونتيتي ديجا فرونسيز هذيك تسمى فرونسي، بصح باسبور لا، يعني باسبور الجيريان. تمد نيميرو ها 99099 نديرو 500. درنا عشوائي وندخلو خوتي. دير التليفون تاعك اوبليغاتوار 213 55 50 550.
يعني راني ندير عشوائي انايا ودير الايميل، يعني في الايميل هذاك يوصلك توصلك حاجه رسميه، يعني دير اي ايميل. جو سي با والله، انا ما عنديش ايميل. راهم يطلعوا لي تاني لي ميساج. ناصر، هذا الايميل تاعي اللي باغي يكونتاكتيني، يعني ايميل رسمي .com، وتكونفيرمي الايميل تاعك يعني المره الثانيه. حرزوا هذيك في البدايه الانسان ياخذ الحذر تاعه، يعني يديره مينيسكول، ما يديرهش كبير، يعني كاركتير يكون صغير. نعاود الايميل هو تكونفيرميه. علاه يقول لك تكونفيرميه؟ باش ما يروحلكش يعني باش يكون سير يوصلك الايميل تاعك. معليش من بعد ديريكت نروحو للايميل ونفيريفو اسكو جينا رونديفو ولا لا. وفي التعليقات تاعكم قولوا لي اسكو لا راني يعني نخف، راني نسرع في يعني في الشرح. المره الجايه ان شاء الله نصحوا رواحنا. انا على خاطر راني فاهمها عليها، تبان لي بلي جو سي با. هاهي نورمالمون كملنا. انا مع هاهي تكليكي فاليدي صاي، دير النون برينون تاعك ولا دير لو برينون نون برينون، يعني من الاحسن دير نون برينون باسكو غادي يفيريفوك عند الباب تاع الكونسيلا. هاهي تكليكي فاليدي. نخرجوا هكا باش تشوفوا هذا هو الفورميلار، ونكليكو على فاليدي. انا نكبرها باش نقد باسكو راني التليفون. انا سهلتها لكم توجور. انا المواضيع اللي نهضر عليها بالتليفون، باسكو بزاف الناس ما عندهاش الوقت باش تشعل الميكرو ويروح يخدم في الميكرو، كاين اللي ما عندهاش ميكرو، ودو بريفيرونس ما تروحش للسيبر باش المعلومات تاعك. المهم تخدم في التليفون تاعك احسن. ما كاش انسان اللي ما راش عنده التليفون. كليكي فاليدي. عند باستل ديبلومات، لو سيت باستل بوان ديبلوماسي، انا قلتها بالونغلي. عندك باستل بوان ديبلوماسي بوان غوف بوان افير. Êtes-vous sûr de vouloir valider ce rendez-vous؟ هل أنت متأكد لضبط يعني تقبل الرونديفو تاعك؟ دير اوكي. قالك votre rendez-vous est enregistré sous la référence داك الكود. Veuillez en prendre note car elle vous sera demandée pour toute opération ultérieure. Changement ou annulation de rendez-vous, réimpression du récépissé، يعني تامبريميه. ندركو اوكي وتزيد تدرك تاني اوكي وتدرك امبريمي. هيا امبريمي يطلع لك بي دي اف ودوك يجيك في الايميل تاعك. تيليشارجيه في التليفون، تروح اي سيبر في الدار ولا يخرج لك الرونديفو تاعك رسمي. هيا كونسولا جينيرال تاع النابا. خوتي سمحولي راني عاد وليت، كان يعني حاجه طارئه في البيت. المهم نرجع للرونديفو تاعنا نقروه. En réponse de votre demande de rendez-vous, vous êtes invité à vous présenter au bureau d'accueil consulaire du consulat général de France à Annaba et Constantine la date اللي درناها يعني le lundi 19 2020 à 10h45، يعني الاثنين كيما درنا. وها هو النيميرو دو ريفيرونس تاعك، الاسم تاعك يطلع اوتوماتيك. Seules les personnes munies de cette convocation sont admis dans les locaux، يعني الإنسان يدخل لروحه، يعني ما يدخلش مع واحد. Pour raison de sécurité, entrée au bureau d'accueil consulaire se fait à l'heure fixe، يعني تدخل في الوقت اللي مديهولك. Les personnes en retard ne pourront être reçues devront prendre رونديفو، يعني اللي جا روطار وراح له الرونديفو تاعه يعاود يدير رونديفو. ماشي بعيد، تقريبا كاين كل يوم. يعني نعاودو نقرو لو deuxième observation. Avant votre venue, assurez-vous d'être en possession de tous les documents nécessaires à la constitution de votre dossier، يعني الأوراق اللي تجيبهم يعني يأكدوا لك باش تجيب الأوراق تاعك كاع معك. Pour cela, veuillez consulter notre site internet. Les dossiers incomplets
ne pourront être traités. يعني هنا نولو للناس اللي تبغي تدفع الجنسية تاعها، غادي نهضرو إيطاب بار إيطاب. يعني اللي يكون عنده ناسيوناليتي فرونسيز، يعني زايد في فرنسا، يجيب معاه الزايد تاعهم فرونسي كوبي انتيغرال، يجيب معاه لا ريزيدونس تاعه تاع المدينة اللي يسكن فيها في الجزائر. في الجزائر نأكدو باسكو هذا مراش في فرنسا. ويجيب معاه لي فري كونسولار، يعني على ما أظن راهي حابسة في 14,500، يعني 1,450,000. والله أعلم، معليش فيريفو نترفد معاك زيادة، ما تحسش يديرولك دي كوبي لداخل، والصوالح دي معاك لي زوريجينو، يعني الرسميين، يعني اللي خرجتهم صحاح، وتزيد معاهم طبق الأصل يعني كوبي، ودي بريفونس دي زوج باش تيفيتي دي معاك لي فوتو تاني دا نديرلك لي فوتو. هذا ما كان، هادي بور ناسيوناليتي فرونسيز. Et pour les autres cas, ils sont un peu difficiles parce que de contacter les services في فرنسا ويشوفوا لك وهادي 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 وهادي. المهم نتمنوا ان شاء الله هاد لا فيديو تكون نفعتكم، واللي عجبتها لا فيديو خوتي كليكي لايك، يخلي لنا بعدا اوموا ان ميساج خفيف، واللي ما فيهاش اي حاجه الناس راه على بالها اي واحد رانا نردو عليه مالغري دي فوا ميكونش عندنا الوقت نطولوا عليه نهار 24 اور. انا ما نفوتش 24 اور ونرد على الناس، يعني اي واحد خاصه استفسار ولا على الناسيوناليتي فرونسيز رانا هنا خوتي. معكم ناس دي زاد كالينينغراد، ناس الجزائر كالينينغراد. سلام.